السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في هذا نوفيل فيديو. في هذا نوفيل فيديو راح نشوفوا كيفاش نابلوديو فيشي تورنت في لو سيت YGG تورنت. بون سي سامبل. فوالا دونك الحاجه الاولى واش عندنا ندخلوا لو سيت تاع YGG تورنت. فوالا نفتحوا لو كونت تاعنا نديروا الانسكريبسيون تاعنا ولا جو سي با. ensuite نجيو لهنايا نديرو uploader un torrent. فوالا دونك هنا واش حيعطينا؟ هنا حيعطينا لا كاتيجوري تاع واش راح نطلعو. انا باغ اكزومبل راح نطلع دوكا ابليكاسيون. فوالا سو كاتيجوري واش من ابليكاسيون؟ سي اون ابليكاسيون ويندوز. داكور دونك ensuite هنا واش قالنا خيروا لو فيشي تورنت. لو فيشي تورنت كيفاش راح نكريوه؟ سهل. نجيو الكليون تورنت تاعنا، سواء يقدر يكون بيت كومات، انا نوتيليزي بيت كومات، يقدر يكون يو تورنت، يقدر يكون بيت تورنت، سا ديبون كاين بزاف. دونك انا نوتيليزي اليو تورنت. سي سامبل، سي لا ميم شوز. نجيو لهنايا فار ان نوفو تورنت، ولا باغ اكزومبل اذا درنا باليو تورنت فوالا هاوليك فيشي نديرو اجوتي ان تورنت. ديزولي لو بيسي راهو شويه ثقيل باسكو راهو يخدم كوم ان سيرفر. فوالا دونك نجيو لهنا نخيرو لو فيشي تاعنا. ديزولي سمحوا لي. créer un nouveau torrent ماشي ajouter un torrent, créer un nouveau torrent. فوالا دونك نديرو سواء اذا كان ان فيشي هاوليك، اذا كان ان دوسي باغ اكزومبل دوسي يكون فيه بزاف دونك نجيو لهنايا نديرو حنا اجوتي لو دوسي. انا فوالا على ما نحبش سمحوا لي دقيقه. فوالا على ما نحبش لو تورنت باسكو فيه بزاف لي بوبليسيتي. دونك نعاودو نوليو لهنايا faire un nouveau torrent. نسيليكسيونيو لو فيشي تاعنا هذا اللي حاب نطلعو هاوليك. فوالا اوفرير. بون هنايا هادي انا نفاسيها، هي عندكم تكون بار ديفو فيد، خليوها فيد ماشي مشكل. تحب تعمرها تحط البسودو تاعك، تحط البسودو تاعك اللي كان في اليوتورنت تاعك نورمال. فوالا وهنايا هنا في هذه السيرفر واش عندك دير؟ تجي لهنايا تروح مي بارامتر، هاي ليك مي بارامتر، تريكيبيري هاد لو ليان. فوالا تكوبييه، تجي لهنا تكوليه. فوالا تكوشي هادية تورنت بريفي. فوالا ودير كليكي على كريي ان تورنت. نعاودو نزيدو نروحو نشوفوها في اليو تورنت باسكو على بالي بلي البلوبار كاع يوتيليزيو يو تورنت. Voilà, donc créer un nouveau fichier, ajouter. Ici, voilà, نروحو نخيرو لو فيشي تاعنا هاوليك اوفرير. هنايا عندنا هادوما حنا نفاسيوهم. نجيو ديزولي نجيو لهنا نكوبييو لو ليان هدايا. فوالا وهنايا كي ندخلو حنا ديجا البارامتر حنا راهو قالنا ادريس دانونس بريفي. فوالا دونك نجيو لهنا تورنت بريفي نزيد نكوشيو هادية. فوالا سي بون. تحب تزيد تعمل سيت واب بيتو هادوما تورنت سيميلار هادي ما يهمش. دونك نديرو حنايا كريي لو تورنت. سمحولي دقيقة. كريي لو تورنت قالك لو شومان تاعو وين تحطو، نحطوه هنايا اونجستري.
فوالا هنا راهو خدمه لنا سي بون. هنا اللي خدمتو هنايا باليو تالنت نورمال. دونك نعاودو نوليو لهنا هاوليك لو فيشي تاعنا تورنت نفتحو مع البيت كوميت. فوالا لو دوسيي دو بارطاج هاوليك افونسي هاوليك لو لين تاعنا. فوالا نديرو تيليشارجي مانتونون. pourtant le même nom. D'accord, donc هنايا قال لك continuer de toute façon. نديرو continuer صح continuer. دوك هنا يحوس عليه يقراه سي بون راهو ريكيبيرا. دوك هنا لو فيشي تاعنا راهو في البارطاج مي انا راح نفاصله نحيه من هنايا. دوك تفهموا علاش نحيتوه من هنايا. دونك من بعد واش عندنا نجيو نعاودو نوليو لاباج تاعنا اللي كنا كريينا فيها لو تورنت اللي كنا نكريو فيها لو تورنت. نسيليكسيونيو لو فيشي فوالا هاوليك نخيرها اوفرير. دوك هذيك عندنا لو فيشي انفو. لو فيشي انفو هذا سي كوا؟ هذا سي ان فيشي اللي فيه لي زانفورماسيون تاع لو تورنت. كاين ان لوجيسيال واسمو ميديا انفو. هاوليك انا راهو عندي فوالا معليش نغلقو فوالا ميديا انفو ويندوز. فوالا دونك نسيليكسيونيو هنا télécharger la version soit 64 soit 32 bits. انا عندي 64 bits ديجا راني متيليشارجيه طالع عندي. ديرو اوفرير ديرو اكزيكوتي. فوالا دونك هنا نخيرو لا لونغ انا نخير فرونسي. فوالا فيريفي تا سي بون. دوك نفتح لو فيشي تاعنا. هذا سي كوا؟ هذا سي ريكيبيري لك لي زانفورماسيون تاع لو فيشي هذاك تاع لو فيشي اللي راك رايح تحطو سوا يكون فيلم سوا يكون لوجيسيال سوا يكون فيشي وين رار يعني فيشي كومبريسي سوا يكون اوديو سوا. دون لو كا وين يكون اوديو بون انا عندي هنايا كاين دي لوجيسيال سيميلار له. باغ اكزومبل فورما فاكتوري c'est un logiciel اللي فيه لو سيستم هدايا. فوالا information sur le fichier. فوالا نخيرو par exemple un fichier film ولا par exemple نديرو هدايا. فوالا يعطينا لي زانفورماسيون تاع لو فيلم هدايا. فوالا هاهملك كوبيي. فوالا سي بون. مي دوك انا هنا واش حندير راح نتيليشارجي ان فيشي كومبريسي ان لوجيسيال. دونك نجيو لهنا فيشي نديرو اوفرير. عبالي بقى لي كالا في البيسي تاعي جو سي. ensuite نديرو هنايا تكست. فوالا هنايا ديجا هنا كي سيليكسيونيت فوالا changer la façon de voir les informations. عطاني les informations تاع لو فيشي تاعي. واش ندير نكوبييهم سي سامبل. نجيو لهنايا لونسيو بلوك نوت نورمال نحطو لي دوني تاعنا. نحيو منا لومبلاسمون par mesure sécurité et tout ماشي كاستيون. نحيو منا لومبلاسمون. ensuite نديرو enregistrer sous. نديرو هنا لو نون تاعنا لو نون تاع نقدر انا باغ اكزومبل نسيليكسيونيه من هنايا نسيليكسيونيه من الفيشي. فوالا ensuite برك على فين واش ندير بوان ان اف او.
فوالا ونديرو enregistrer. انا راه عندي ديجا هذا لو فيشي مي معليش نديرو écraser remplacer. سي بون دوكاتيك نروحو نشوفوه. هاوليك لو فيشي تاعنا دون لو كا وين تكليكي عليه ديراكتومون. كي تكليكي عليه ديراكتومون راح يعطيلك لي زانفورماسيون تاع البيسي تاعك. فوالا راح يعطيلك لي زانفورماسيون تاع البيسي تاعك. دونك هذا باش تفتحوه عندك سوا تفتحوه بان ايديتور دو تكست. باغ اكزومبل انا عندي هنا سوبليم تكست فيجوال بازيك. فوالا هامليك لي زانفورماسيون تاعنا. نديرو دقيقه برك نزوميو. فوالا هامليك لي زانفورماسيون تاع لو فيشي تاعنا. فوالا دوكاتيك لو فيشي هذا راهو واجد. نجو لهنايا نسيليكسيونيو لو فيشي تاعنا نحطوه صح. انسويت قالك لو نون دو تورنت. لو نون دو تورنت نديرو لو نون تاع لو فيشي ديراكتومون. بون هي كاينه une نوتيس عندهم قالك كومون شوازير لو نون دو تورنت. il faut bien choisir votre nom le nom de torrent plutôt. فوالا ensuite هنايا واش نديرو هنا نديرو لا ديسكريبسيون دو تورنت. لا ديسكريبسيون دو تورنت اون جينيرال كاين هاد لو سيت هذايا. بعدا دوك نزيد نحطو في الفيشي تاع في لا ديسكريبسيون تاع لا فيديو. فوالا هاوليك هاد لو سيت هذايا. باغ اكزومبل نخيرو فيلم. كي تدخل لو سيت le site voilà قال لك خير par exemple فيلم. نديرو حنا فيلم je sais pas نديرو par exemple bad boys نديرو recherche يعطينا تاع bad boys. voilà نو ماشي هذا ماشي هذا. باغ اكزومبل هذا الاخراني ديرو سيليكسيوني choisissez ce film. هنا نديرو باغ اكزومبل هاد لافيش باغ اكزومبل كونترول بارونتال je sais pas bad boys est-ce que moins de 12 ans ولا ça dépend. bon نديرو حنا public la langue et tout. bon مانيش ندير انا دوكا تاع هاد لو فيلم. انا بار كونطر راح ندير ان لوجيسيال. لو لوجيسيال هذا اللي حنواسيه ما كانش هنا لانفورماسيون تاعو. دونك انا راني خادمها ديجا. انا هنا دخلت باش اونيكمون نعطي لكم باغ اكزومبل هاوليك نو كاين هاوليك ماي 2020 هذا انا كرييتو قبيل برك. هذا انا كرييتو قبيله مي ماشي راح نوتيليزيها هذيك باسكو ما عيانه. انا عندي وحده ديجا راهي واجده. un petit moment. modifier هايلك هنا راهي عندي وحده انا ديجا. je fais sélectionner copier et coller à la fin هنايا. هنا جاتني كاع غوش نديرها سونطري ندير فوالا. دونك ندير هنايا sélectionner tout voilà. ensuite ندير سونطري سي بون. دوكا من تحت قال لك لو جور تاع لابليكاسيون هذه. هاد لابليكاسيون سي ان تروك دو اديسيون ملتي ميديا باسكو نخدمو بها لي لوغو باغ اكزومبل. هنا جو بونس كان ندير ان اسباس خير وخير فوالا.
فيها كاع لي لونغ هادوما. فوالا فوالا هامليك كاع لي زانفورماسيون تاع لو لوجيسيال تاعي. فوالا نوت دانستالاسيون تو لو تو هنا راهو كاين. لا لونغ نديرو ملتي لونغ فرونسي انكلو. وبعد نديرو هنا اوبلودي. اوبلودي سي بون. هنا راه طلع الفيشي تاعي. فيليسيتاسيون فوتر تورنت a été uploadé. ensuite قال لك غوتيليشارجي. هنا قبيله كيما قلت لكم نفاسيه باش نعاود نتيليشارجيه. فوالا هنايا راه عطاها سماهولي بالشوا نيميرو 1 نفاسي هذه ديجا وندير انغيستري. فوالا سي بون. fichier torrent déjà existant dans l'historique. C'est bon. Kakaya. Oui. Continuer. Donc on a la vérification. Vérifier. C'est bon. Donc on a هنايا نقعد نخليه هنايا ما نغلقش البيت كومات تاعي. نقعد توجور فاتحو نقعد توجور اون بارطاج باسكو علاش راهو اون باندينغ لو فيشي تاعي. كي نعاودو نوليو لهنايا bienvenue bon ميتورنت واش نلقى هذايا راهو il a été supprimé. هذا سوبريما باسكو كي سيت نطلعو عندها عامل كانت عندي بروبليم دو كونيكسيون لو مومون كي يدخل لو ادمين باش يفيريفي لو فيشي واش لقى ما لقاش ديسپونيبل دونك سوبريما. مي هنا راهو اون باندينغ يعني اون اتون دو فاليداسيون. دونك هنايا راني نستنى دوك كي يولي هنا اكتيف تما حاب يقول باللي تابلوفا من عندهم. انا دوك نسوبريمي هذا لونسيون ونقعدو في الجديد هذايا. بون ما بقى لي غير نقول لكم يعطيكم الصحه والسلام عليكم وصحه عيدكم ان شاء الله.